ايمن حسين الخور القطري قدموا له عرض واعتقد موافق علي، بس لحد الان اكو مشاحنات بين يعني القوة الواحد موافق والبعض ما يعطي استغناء. انا اتمنى من ايمن حسين ما يروح الدور القطري لين راح ينزل مستواه، لين هسه جاي يعيش افضل المستويات ومستوى عالي. احنا ما نريدك تنزل، انا نتمنى اقل شيء تروح الدوري السعودي او تبقى بالجويه. اذا تمشي ورا الفلوس هذا حقك ورزقك، تروح كيفك. بس احنا جاي نقول لك الدوري القطري مو يعني مستواك ينزل، وانت جربت مرتين او ثلاثة، من ساعة ما رحت لهم قوي ترجع طبعا ما تقدر تطق. هسه انت جاي تعيش افضل حالاتك، والمنتخب العراقي اعتقد معتمد عليك انت وميمي، واذا ظلوا اذا تروح القطر وينزل مستواك، يعني احنا نريد تنافس بين المهاجمين.